Salut le monde. On se retrouve aujourd'hui pour la 5e leçon de mécanique diana, l'IA, planète et satellite. Oulium, on ne va aborder qu'une seule et unique notion qui n'est autre que la période de révolution. L'exercice d'aujourd'hui est le deuxième exercice de cette leçon et il s'intitule la troisième loi de Kepler. Au final, on le code couleur. Le rose pour les données numériques, le jaune pour les données non numériques et le bleu pour les questions. Comme ça, on a les matins, les données, ou les questions qui sont mais quand on joue les questions, on va un bref rappel des trois lois essentielles de la mécanique en général ou de la leçon de la planète et satellite en particulier. Ces lois sont les lois de Kepler. Au fil qu'on peut en général, qu'on peut l'univers. Mais qu'est-ce que l'univers? L'univers هو الكون هو كاع داكشي اللي كاين وعارفينه كاين وكاع داكشي اللي كاين وما عارفينوش كاين. Et donc l'univers هو كلشي. Mais حنا في les leçons de mécanique ديالنا on ne va s'intéresser qu'aux principaux constituants de l'univers, les constituants كبار. واكبر constituant هو la galaxie. Donc les galaxies شنو هما المجرات والمجرة فين حنا متواجدين كبشريه هي مجرات التبانه لا فوا لاكتي. هاد المجرات غالبا ما كيكون فيهم بزاف ديال لي زيتوال. لي زيتوال سو سون دينورم بول غازوز اللي فيهم دي شالور اكستريم واللي elles émettent de la lumière et de l'énergie. وليتوال اللي كتضوي علينا وكتشمشنا راكم عرفتوها راه هي لو سوليي الشمس. هاد لي زيتوال غالبا ما كيكون عندهم دي سيستيم سولير مجموعه من الكواكب اللي كيدوروا عليهم. والكوكب فين نتوما متواجدين في الوقت اللي كتسمعوني من غير الا كنتو كتسمعوني من دابا 2000 ولا 3000 عام وكنتو جوستومون في واحد الكوكب واحد اخر وكتقصروا مع الفضائيين وكتلعبوا معاهم ماتشات ديال الكره. دونك من غير الا كنتو في هاد لا سيتوياسيون بالضبط راكم كاينين في كوكب الارض لا بلانيت تير. لا بلانيت تير حتى هي عندها واحد القضيه اللي كدور عليها كتسمى ان ساتيليت ولا اون لون. و سميت هاد لا لون اصلا هي لا لون القمر. اي دونك كيفاش هاد لا لون كدور على الارض والارض كدور على الشمس والشمس وبزاف لي زيتوال كيدوروا على الانتيريور دو سيغتين غالاكسي. دونك كيفاش هاد القضيه ممكنه سي غراس على لا غرافيتي الجاذبيه. الجاذبيه كتمكن ان لونيفير يكونوا فيه دي لوا ديال لا ميكانيك او جوستومون هاد لي لوا اللي غندرسو اليوم سو سون لي لوا دو كيبلر. مي قبل ما نبداو فهادشي ديال القرايه لي لوا دو كيبلر ايتترا مزيان تكون عندنا واحد الثقافه العامه ومن بين المعلومات اللي خصكم تكونوا لابد عارفينهم الا ما بغيتوش تشوفوا قدام صحابكم الا ما كنتوش عارفينهم من بعد هما لي بلانيت اللي كيكونوا لو سيستيم سولير ديالنا النظام الشمسي ديالنا. وهاد لي بلانيت راهم في الترتيب التالي من اقرب وحده للشمس لابعد وحده للشمس. اقرب وحده للشمس هي ميركور، تبعها فينوس، تبعها لا تير كره ارضيه فين حنا كاينين، عاد مارس، عاد جوبيتر، عاد ساتورن، عاد اورانوس، عاد اونفان نبتون اللي هي ابعد وحده على الشمس. اي دونك هادو كاملين فحال اللي قلنا كيدوروا على الشمس. ايوا باش تفكروهم دابا كيفاش غديروا عندي لكم اون استوس منيموتكنيك. هما دو فراز اللي خصكم تكونوا باقيين عاقلين عليهم مي بيان سور مور ما تحفظوا هاد السميات. هاد لا فراز الاولى هي ما فيست تاشي الفيستا المطبعه ديالي. دونك هاد ما فيست تاشي راه هي ام في تي ميركور فينوس تير غتفكروها بحال هكا. عاد لا دوزيام فراز هي مون جين سال جين الموسخ ديالي او جوستومون مون جين سال فيها ام جي اس مارس جوبيتر ساتورن وغتبقى يو ان 1. وهادي دبروا راسكم عقلوا عليها او باش ندير لكم انا الخدمه كامله خدموا شويه خدموا والله يهديك سامارش. دونك هادو هما لي بلانيت اللي كاينين غنعاود نفكرهم ميركور فينوس تير مارس جوبيتر ساتورن اورانوس نبتون. ما فيست تاشي يعني ميركور فينوس تير ومون جين سال يعني مارس جوبيتر ساتورن و اورانوس و نبتون. دبروا راسكم على كيفاش تعقلوا عليهم. ودابا ملي كبرنا الثقافه العامه ديالنا نقدروا اونفان دوزو لا بروميير لوا دو كيبلر. وشنو كتقول هاد لا بروميير لوا؟ كتقول تو سامبلومون بان لا تراجيكتوار ديال لي بلانيت autour du soleil est une ellipse. وشنو كيعني هادشي؟ كيعني تو سامبلومون بان لي بلانيت ديال لو سيستيم سولير اللي يلاه شفنا دابا بحال لا تير مارس جوبيتر ايتترا. دونك هاد لي بلانيت عندهم واحد الحركه ديال الدوران اليبتيك اوتور ديال الشمس لو سوليي. ou هاد l'ellipse اللي كيكونوا il admet deux foyers F et F' dont l'aphélie et la périphélie sont reliés par un contact 2A بحال اللي كتشوفوا هنا. دونك ها هي l'aphélie ها هي البيريفيلي وكتفرق بيناتهم واحد لا ديستانس ديال 2A اللي كنسميوه لو كونتاكت. دونك الا تخليتو الا تباشرتو n'ayez pas peur لان tout de suite on va définir ce qu'est une ellipse. Une ellipse c'est tout simplement le cercle اللي on a aplati لانه مسطح.
لو سيركل دابيتود كاع النقط ديال لو بيريمتر ديالو المحيط ديالو كيكونوا كيبعدوا بنفس لا ديستانس على لو سونتر ديالو سي. اما بالنسبه للون اليبس راه لاحظتوا الا شدينا هذه النقطه وشنا المسافه ما بينها وما بين سي لو سونتر ديال ليليبس غادي نلقاوها بانها صغر من المسافه ما بين سي وهاد النقطه هادي. اي دونك جوستومون هادي هي اون اليبس. مي ليليبس كتكاركتيريزا ايغالمون بشي حوايج اخرين. مي قبل ما نشوفوا هاد الحوايج اخرين غادي نشوفوا كيفاش كنرسموها اصلا. دونك وحده من لي تكنيك باش كنرسموها هي اننا كنشدو دو بونيز وكنربطوهم بواحد الخيط اللي طول ديالو كثر من المسافه اللي كتفرق ما بين هادوك لي دو بونيز. ومن بعد كنشدو واحد لو كريون كندوزوه في هذاك الخيط وكنحاولوا نرسموا واحد الدائره. اي دونك فاش كنبغيو نرسموا هذيك الدائره كتجينا على هذا الشكل هذا لان هذاك الخيط كيبدا يزاحم لو كريون وما كيخليش يدير واحد لو سيركل بارفي. دونك لو سيركل كيجي فحال هكا. ايوا دابا عندنا اون اليبس. شنو هما لي كاركتيرستيك ديالها؟ لي كاركتيرستيك ديالها هي لا بيريفيري لان جوستومون لو سولي قلنا غيكون هنا. اي دونك المسافه ما بين لو سولي اللي هو لان دي فوايي وهاد النقطه هي اصغر مسافه ما بين هاد لو سولي واي نقطه من هاد ليليبس. Et donc, la périphérie, كتكون هي le point le plus proche من le soleil ou le foyer principal في هاد l'ellipse. عاد كاين لا فيلي ولا فيلي فاش غادي تجيو تشوفوا ونخليكم تجربوا بوحدكم فاش كتجيو تحسبوا المسافه ما بينها وما بين هاد لو فوايي هذا برينسيبال كتلقاو بانها ابعد مسافه كاينه ما بين اي نقطه من هاد ليليبس وما بين هذاك لو فوايي برينسيبال. اي دونك هادو هما لي دو بوين كاركتيرستيك ديال ليليبس وكتفرق ما بيناتهم واحد لو غران تاكس 2 و لا موتي ديال هذاك لو غران تاكس 2 هي لو دومي غران تاكس ا وهذه عاوتاني هي لو بيتي تاكس 2 بي. لو بيتي تاكس 2 بي هو العرض ديال ليليبس. اذا المسافه ما بين هاد النقطه مثلا وهاد النقطه. دابا كاين واحد القضيه اخرى. شنو هي هاد القضيه؟ هي لا دومي ديستانس انترفوكال. دونك شنو هي لا ديستانس انترفوكال اصلا؟ لا ديستانس انترفوكال هي لا ديستانس ما بين لي دو فوايي ولا دومي ديستانس انترفوكال هي نص ديال هذيك لا ديستانس. اي دونك نص ديال المسافه اللي كتفرق ما بين هاد لا بونيز هادي وهاد لا بونيز هادي. اي دونك هادي غنرمزوا لها باكس. دابا ملي عارفين هاد القضيه غادي نهضروا على واحد القضيه اخرى سميتها ليكسونتريسيتي. ليكسونتريسيتي هي لو رابور ديال هاد لا ديستانس ولا لا دومي ديستانس انترفوكال على لو دومي غران تاكس هي اكس على ا. اي دونك هذيك ليكسونتريسيتي كتكون محصوره ما بين 0 و 1. كتقدر تكون كتساوي 0 وفاش كتكون كتساوي 0 اش كيعني هادشي؟ كيعني بان x est égal à 0. C'est-à-dire que le point C ou le point F' ou حتى le point C ou le point F ils sont confondus. يعني بثلاثه كاينين في نفس البلاصه اللي هي هاد البلاصه هادي وهادشي كيعطينا واحد الشكل اللي غنشوفوه juste après. Mais en ce qui concerne ان x sur a ولا l'excentricité تكون كتساوي واحد هادشي سي امبوسيبل لان باش تكون بوسيبل خص يكون x est égal à a et donc هاد المسافه x غتكون كتساوي هاد المسافه a ce qui veut dire بان لو فوايي f' غيكون هنا باش تقدر تكون هاد المسافات متساويين. اي دونك باش تكون متساويين خاص يكون لو فوايي جا في المحيط ديال هذيك ليليبس وهاد القضيه سي امبوسيبل ماتيماتيكمون لان عمر ان فوايي ديال اون اليبس ولا ديال ان سيركل ما كيكون في المحيط ديالو. هادي سي امبوسيبل. ايوا دابا ندوزو لدي كا بارتيكولير فين ليليبس عندها بليزيور فالور ونشوفو كل فالور كيجي الشكل ديالنا. اي دونك هاد ليليبس الاولى شوفوا بانها ليكسونتريسيتي ديالها صغيره وغاديه وكتكبر وغاديه وكتكبر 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 اتسيتيرا. اي دونك لاحظتوا شحال ما كتكبر شحال ما هاد لو سيركل اللي عندنا هنا il s'aplatit وكيولي على هاد الشكل هذا اوفال. اي دونك اللي كنستنتجو هو ان شحال ما كان صغير بلاكس شحال ما كنقربوا من الشكل انه ليليبس كتولي ان سيركل. Ça marche. Et donc effectivement E égale à 0, ça implique que C et F ils sont confondus et donc l'ellipse en question c'est un cercle. Ça marche. دابا نقدروا ندوزو enfin la deuxième loi de Kepler. وهذه شنو كتقول؟ كتقول لنا بان هاد لي غادي وهاد لي غادي وهاد لي غادي متساويين. وهاد القضيه كتسمى لا لوا دي زير وكتقول بان لي زير balayés par le segment SP sont égales pour des durées égales. Qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire tout simplement اننا الا كنا في لو بوين P1 وساينا واحد لا دوري دلتا تي كنوصلوا لو بوين P2 ولا كنا في لو بوين P3 وساينا لا ميم دوري دلتا تي كنوصلوا لو بوين P4 et de même الا كنا في P5 كنساينوا دلتا تي وكنوصلوا لو بوين P6. et donc عندنا هاد لو سيغمون SP1 اللي كيجمع ما بين لو سوليي و لو بوين P1
ولا عندنا عاوتاني le segment SP2 ما بين S و P2 et donc le segment SP1 مع le segment SP2 مع هاد لا بارتي من المحيط ديال ليليبس كيعطيونا واحد لا سيرفاس وهذيك لا سيرفاس غتكون ايغال لا سيرفاس ما بين SP3 و SP4 وغتكون ايغال لا سيرفاس ما بين SP5 و SP6 علاش هاد القضيه دونك لاحظوا معايا عندنا هاد لارك P1 P2 كبر من l'arc P3 P4 وكبر من l'arc P5 P6 et donc منين جايه هاد القضيه جايه من واحد truc tout simple c'est la force appliquée par le soleil sur la planète كتكتب على الشكل التالي وراه عندكم في لو كور كتساوي G ms mp sur sp au carré et donc غنطبقوا la loi de Newton la deuxième pour être précis la deuxième loi de Newton وغادي بان la somme des forces extérieures est égale à ma ou puisque la seule force اللي متعرضه لها la planète هي la force اللي appliquée par le soleil غيجينا بان gms mp sur sp au carré est égal à mp fois a et donc غتمشي mp مع mp وغيجينا بان gms sur sp au carré égale à a et donc شحال ما صغرات sp اللي كيوقع هو اننا كنوليو كنقسموا على واحد العدد اللي صغر اي دونك هذا العدد ا غيكون كبر شحال ما صغرات اس بي شحال ما لاكسيليراسيون كتطلع اي دونك شحال ما طلعت لاكسيليراسيون راه حتى لا فيتيس كتطلع اي دونك شحال ما صغرات اس بي لا فيتيس حتى هي كتطلع دونك هادشي اللي عندنا وإلا كانت عندنا لا فيتيس كتطلع شحال ما شحال ما قربنا من لو سولي ça veut dire que شحال ما بعدنا منه لا فيتيس كتهبط et donc c'est logique اننا فاش وصلنا ل P3 راه SP3 كبر من SP1 et donc بعدنا على لو سولي et par conséquent la vitesse غادي تصغر ولا صغرات لا فيتيس ça veut dire que une même durée delta t غنضربوا واحد المسافه اللي قل من المسافه اللي غنضربوا فاش تكون لا فيتيس كبيره et de même هنايا دونك هاد لا فيتيس غادي تكون غادي تكون صغر اي دونك غنضربوا واحد المسافه صغر سو كي اكسبليك ان هادي كتكون ضعيفه وهادي كتكون غليظه ولا جينا نحسبوا غنلقاو بان هاد لا سيرفاس هادي هي هاد لا سيرفاس هي هاد لا سيرفاس ça marche غنديروا ان كا بارتيكولي لو كا بارتيكولي هو لو كا ديال ان سيركل دونك في لو سيركل الا كانت عندنا اون اوربيت ديال اون بلانيت اوتور ديال لو سولي اللي كيوقع هو ان ا توت انستون هذيك لا بلانيت كتبعد بنفس المسافه على لو سولي لان كاع النقاط ديال لو بيريمتر ديال ان سيركل كيبعدوا بنفس المسافه على لو سونتر اي دونك في هذه الحاله هاد لا سيرفاس غتجينا كتساوي هاد لا سيرفاس اي بار كونسيكون لا فيتيس غادي تكون كونستانت يعني ان هذيك لا بلانيت الا كانت كدير واحد لا تراجيكتوار سيركولير اوتور ديال لو سولي غادي تكون عندها اون فيتيس كي ا بو بري كونستانت ا توت انستون Ça marche. Alors, d'abord, nous la troisième loi de Kepler. Donc, حلوا معايا عينيكم مزيان وشوفوا هاد لا فيغور اللي قدامكم. غتلاحظوا بان ميركور اقرب بلانيت من لو سولي كتضرب دوره كامله على لو سولي طونديس كو نبتون ابعد بلانيت على لو سولي مازال ما ضرباتش الدوره ديالها اي ميم بلوس هذيك ميركور كتضرب بزاف ديال الدورات على الشمس طونديس كو نبتون مازال ما ضرباتش حتى دوره واحده ديالها على الشمس. دونك اون جينيرال وبصفه عامه غتلاحظوا بان شحال ما بعدنا على الشمس غادي نلقاو بان المده اللي كتستغرق واحد لا بلانيت باش تدور عليه دوره كامله غاديه وكتكبر مي واش كاينه واحد العلاقه اللي كتربط هاد لا ديستونس ديال اون بلانيت بارابور لسون استر لو سولي في لو كا ديالنا او ما بين لا بيريود دو ريفولوسيون ديالها c'est-à-dire le temps qu'il lui faut pour effectuer un tour complet autour de son astre. Donc غنشوفوا هاد القضيه في لو تابلو سويفون. فهاد لو تابلو خدينا دو ميزور. لا بروميير ميزور هي لو دومي غون تاكس ا هذه كتمكننا من اننا نعرفوا بشحال كتبعد لا بلانيت على لو سولي لان هذيك لو دومي غون تاكس راه يلاه شفناه في ليليبس اي دونك هي سي اون يونيتي دو ميزور ديال البعد. عاد لا بيريود دو ريفولوسيون تي اللي هي واحد لونيتي دو ميزور ديال الوقت وكتمكننا نعرفوا الوقت اللي كيستغرق لا بلانيت باش تضرب دوره كامله على لو سولي. دابا غنشوفوا لو رابور تي او كاري سور ا puissance 3. Pour Mercure, le rapport c'est 133500. لأن la période باش دور Mercure على le Soleil هي 87 jours تقريبا 88 jours. بالنسبة لفينوس 133600. بالنسبة لا تير سي 133400 لأنكم راكم عارفين بأن باش تضرب الكرة الأرضية دورة كاملة على الشمس خصها عام c'est-à-dire 365 jours. وبالنسبة لمارس سي 133300. 133300 pour Jupiter, 133400 pour Saturne, 133500 pour Uranus
ou 133 400 pour Neptune. اللي كتسارق 60 224 jours باش تضرب دوره كامله على الشمس. هذا العدد عدد كبير بزاف، كيساوي تقريبا واحد 15 عام، بين 15 و 20 عام باش تضرب دوره واحده على الشمس. اي دونك عام واحد ديال نبتون سي تقريبا 15 عام ديالنا. مي ما عليناش، المهم بالنسبه لينا هو هذوك لي شيفر اللي مكتوبين بالاحمر واللي كيبانوا قدامنا، هذوك تقريبا متساويين، تقريبا كاملين كيساوي 133 500. اي دونك كنقدروا نقولوا بان سي كونستون، هذاك لو رابور سي كونستون. وهذه القضيه مهمه ومهمه بزاف لان كتعطينا لا troisième لوا دو كيبلر اللي كتقول بان تي او كاري سور ا puissance 3 est égal à une constante ديال لو سوليل اللي كتساوي 4 بي او كاري سور جي فوا لا ماس دو سوليل. دونك هذه القضيه واخا تشوفوا هنا بان عندنا ا وعندنا ام اس، راه اون بو لا جينيراليزي بالنسبه لاي اوبجي في هذا لو سيستيم سولير ديالنا، لان t au carré sur la distance que sépare l'objet اللي كيدور على le plus grand objet اللي لا ماس ديالو كبيره بارابور لا ماس ديال هذاك لوبجي الصغير لو ساتيليت اللي كيدور عليه، كتكون كتساوي لا كونستانت ديال هذاك لوبجي الكبير كتساوي 4 بي au carré sur g fois la masse ديال لوبجي الكبير. دونك ندوزو نيشان ان اكزرسيس دابليكاسيون باش فهموا هاد لا troisième لو. اخيرا دزنا ليكزرسيس اللي اصلا خصنا نخرجوه. دونك اون دون لي رayons des orbites considérés circulaires، يعني اننا غنعتبرهم circulaires ماشي elliptiques، وهادشي غيبسط علينا لي كالكول بزاف. De deux satellites de la planète Uranus, Miranda RM égale à 1,3 fois 10 puissance 5 km ou Ariel RA est égal à 1,92 fois 10 puissance 5 km. La période de révolution ou الوقت اللي كتستغرق هاد ميراندا باش دير دورة كاملة على أورانوس هي TM est égal à 1,22 fois 10 puissance 5 secondes. Calculer la période de révolution TA ديال le satellite Ariel. Donc غنستعملو نيشان la troisième loi de Kepler اللي كتقول لنا بان TA au carré sur RA puissance 3 est égal à 4 pi au carré sur GMU. Donc هنا الا لاحظتوها فيكم راه عوضنا هذيك A اللي كانت في la troisième loi de Kepler ب RA، دونك عوضناها بان rayon عوض un demi-grand axe. Et justement هنا عندنا une orbite circulaire وعوضنا عاوتاني MS la masse ديال le soleil ب MU اللي هي la masse ديال Uranus، لان في لو كا ديالنا راه Uranus اللي كيدوروا عليه لي ساتيليت و la masse ديال لي ساتيليت بارابور la masse ديال Uranus elle est négligeable. Et donc فاش كتكون في حال هكا كيجينا بان TA au carré sur RA puissance 3 est égal à TM au carré sur RM puissance 3 et par conséquent TA كيساوي TM fois la racine ديال RA puissance 3 على RM puissance 3. وهادو كاملين عندنا، دونك غنديرو اون ابليكاسيون نيميريك وغتجينا نيشان ساهله ما فيها والو، غتكون كتساوي 2,2 fois 10 puissance 5 secondes. وهادشي واش il est compréhensible ولا لا؟ وي il est compréhensible لان اريل كتبعد على اورانوس بكثر من ميراندا، اي دونك بحال اللي قلنا قبل غيكون لا بيريود دو ريفولوسيون ديالها كبر من لا بيريود دو ريفولوسيون ديال ميراندا، و 2,2 fois 10 puissance 5 secondes راه كبر من 1,22 fois 10 puissance 5 secondes. دونك صافي كملنا هاد ليكزرسيس هذا وغنكونوا شفنا بزاف الحوايج. ديجا حفظنا لي بلانيت ديال لو سيستيم سولير، حفظناهم بما فيست تاشي ميركور فينوس ايتير و مونجين سال يعني مارس جوبيتر ساتورن. وهذيك يو ان قلت لكم دبروا راسكم راه هي شنو؟ راه هي اورانوس ونبتون. حفظنا هاد مي درنا حاجه اخرى هي اننا عرفنا les trois lois de Kepler. La première كتقولنا بان les orbites ديال les planètes autour du soleil sont elliptiques. La deuxième كتقولنا بان les aires balayées par le segment SP au cours d'une même durée delta t sont égales. Ou la troisième هي هذه اللي قدامكم. Allez, c'est tout pour aujourd'hui. On se retrouve tout de suite pour un autre exercice ديال planètes et satellites. Ciao.